بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحد يا صمد ربنا إنك رؤوف رحيم. يا نبيل يا دليل ربنا إنك رؤوف رحيم. يا عالم يا حاكم ربنا إنك رؤوف رحيم. يا حنان يا منان ربنا إنك رؤوف رحيم. يا حكيم يا قديم ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ظاهر يا باطن ربنا إنك رؤوف رحيم. يا قادر يا مقتدر ربنا إنك رؤوف رحيم. يا مدبر يا شديد ربنا إنك رؤوف رحيم. يا طاهر يا مطهر ربنا إنك رؤوف رحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا. فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. يا أحد يا صمد ربنا إنك رؤوف رحيم. يا نبيل يا دليل ربنا إنك رؤوف رحيم. يا عالم يا حاكم ربنا إنك رؤوف رحيم. يا حنان يا منان ربنا إنك رؤوف رحيم. يا حكيم يا قديم ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ظاهر يا باطن ربنا إنك رؤوف رحيم. يا قادر يا مقتدر ربنا إنك رؤوف رحيم.
يا مدبر يا شديد ربنا إنك رؤوف رحيم يا طاهر يا مطهر ربنا إنك رؤوف رحيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر يا أحد يا صمد ربنا إنك رؤوف رحيم يا نبيل يا دليل ربنا إنك رؤوف رحيم يا عالم يا حاكم ربنا إنك رؤوف رحيم يا حنان يا منان ربنا إنك رؤوف رحيم يا حكيم يا قديم ربنا إنك رؤوف رحيم يا ظاهر يا باطن ربنا إنك رؤوف رحيم يا قادر يا مقتدر ربنا إنك رؤوف رحيم يا مدبر يا شديد ربنا إنك رؤوف رحيم يا طاهر يا مطهر ربنا إنك رؤوف رحيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا
ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري، واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. يا أحد يا صمد ربنا إنك رؤوف رحيم. يا نبيل يا دليل ربنا إنك رؤوف رحيم. يا عالم يا حاكم ربنا إنك رؤوف رحيم. يا حنان يا منان ربنا إنك رؤوف رحيم. يا حكيم يا قديم ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ظاهر يا باطن ربنا إنك رؤوف رحيم. يا قادر يا مقتدر ربنا إنك رؤوف رحيم. يا مدبر يا شديد ربنا إنك رؤوف رحيم. يا طاهر يا مطهر ربنا إنك رؤوف رحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له، ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة، لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر.